هذا هما التقاشر اللي كنت ديتهم واحد المرة وما بعتهم. الغاليين هما دوك اللي معلقين ليه، هذوك شي حاجة كما تنقولوا VIP. السلام عليكم الخوت، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. تعطلت واحد شويه، ما بقيت درت لا فيديوهات لا والو، كاين شوية الملل. الفيديوهات ديولي انا حاس بهم بحال ما كينالوش الاعجاب ديالكم، والمهم داكشي علاش ما استمريتش في الحطه نتاع الفيديوهات. المهم بغيت نقول لكم الخوت بان راني مده هذه ما درتش فيديو، ومده هذه ما جيت لغرناطه باش نتقدى. تقريبا راه شي شهرين ما جيتش لغرناطه صراحه، نظرا للسوق، يعني السوق تعبان كما تيقولوا المصريين، تعبان قوي يعني دقدق، وداك الشيء علاش ما جيتش. واليوم جيت مع السيد اللي جيت معاه، واحد السيد جيت معاه لهنا لغرناطه، وجيتو باش تقضيت، حقاش صراحة خاصني شي سلعه. الا سبقت، الا شفتوا في الصفحة اللي عندي، فيديوهات اللي في الصفحه، يعني كان دائما كنقول راه خاصني السلعه، خاصني السلعه. وعلاش ما كنتقداش؟ لحقاش السوق ميت، يعني غير هذيك السلعة اللي عندي كنديباني بها وصافي ومسلك. ولكن صراحة يعني مؤخرا ما بقاتش عندي السلعه، لحقاش العيالات ولاو غالبا كيجيو عندي تنقول لهم ما كايناش الطايه، ما كيلقاوش الطايات، يعني داكشي اللي بغاو ما كيلقاوش. فجيت اليوم الحمد لله وراني تقديت داكشي اللي خاصني، تقديت التقاشر، تقديت الكراسن ديال الرجال، شي حاجة قليله بصح، وتقديت الاكثريه تقديت التقاشر، وتقديت تقريبا شي 8 ولا 9 الباكيات ديال البراغا، ديال ال calzoncillo ديال العيالات، وشحال من حاجة خاصاني ما شاطوش ليا الفلوس باش نتقداها، منهم ال calzoncillo ديال الرجال، منهم ال sujetadores، منهم التخربيق بزاف، ولكن ما شاطوش ليا الفلوس الخوت. المهم انا جيت اليوم ان شاء الله وقلت ضروري نصور للاصدقاء شي فيديو على اشنو الجديد اللي جابوا هاد الناس هادو اليوم هنايا. المهم على ما اظن يعني غير شوية السلعة ديال الصيف وصافي، ما كاين زعما شي جديد. المهم، حقاش هادو كيديروا غير الملابس الداخليه، داكشي اللي خصهم جايبين غير الاغلبية غير السلعة ديال الصيف، حقاش دابا بدا الحال كيسخن. بسم الله على بركة الله. كيف كتشوفوا الخوت، هادو ال sujetadores هادو ما تنقدر، ما عمرني درتهم، ماشي ما تنقدرش نعمر بهم زعما شي حاجه، غير ما عمرني درتهم وصافي. هما زوينين هادو صراحه، ولكن الخوت دابا هادو علاش انا ما تنديهمش؟ هادو تيبغيو راس المال يكون كبير شويه. بحال دابا انا هادو بغيت ندي منهم راه خاصني نتقدى واحد 2000 اورو ولا 3000، فهمتي؟ بين calzon، بين تقاشر وكراسن وهذا، وهادو غادي يديو لك الصرف، خاصك واحد 3000 اورو باش تعمر، يلا تدي منهم شويه، حقاش هادو غالي راه كيديروا 3 اورو 50 4 جمله، وخاصك تدي من هذا اللون فيه تدي منه الطايات، وتدي من هذا اللون تدي منه الطايات، وتدي من هذا ومن هذا، خاصك تنوع، فهمتي؟ يعني راه خاصك تدي بزاف ديال الحاجات. المهم راه كاين اللي باغي يعمر هادشي تاع الملابس الداخلية الخوت صراحه، راه يعني يعطى الله ما يعمر ما شاء الله. شوف هذاك الشيء دير البيخامات ديال الرجال، بيخامات ديال الرجال دابا بداو كيدخلوا السلعة ديال الصيف. شتي ها انت، هادو راه بيخامه ما شاء الله رقيقه، ها شوف رقيقه ديال الصيف، كلشي صافي. السلعة ديال البرد اللي كانت انايا اللي عقلته في اخر فيديو كنت شفتو واحد المرة، كلشي دخلوه، تيدخلوه عندهم. ها هو الباب، ها هو شفتوه، ها هو الباب، ها هو الساروت تاعو، كيدخلوا كلشي لهيه. ما عرفتش واش ديك السلعة تيكوارديوها تيخليوها هنايا حتى العام الجاي، ولا ما عرفت تيردوها للموالين، ترجع تيجيو الكاميو تردها، ما عرفتش كيفاش كيديروا لها. هذه البيجامه الخوت كاملة صيفية ما شاء الله، كلشي زوين وداك الشيء، السلعة زوينة زوينة نقية. غير هو نقول لكم واحد القضية الخوت، هاد السلعة هذه ديال الشناوه هي راه كتبان هنايا زوينة، هنا في الماسين كتبان زوينة، ولكن ملي كتديها للسوق الا ما كنتيش كدير البارادة داك ال bâche وكتحميها على الشمس داك الشيء وكتمسخ سبحان الله العظيم، كتديها غير يومين كتمسخ. ها انتم دابا شوف كيفاش كتبان تقول حتى هذا كوشي هادي ولا ما عرفت شناهي، ولكن كتديها للدار كتمسخ، كتولي بحال ماشي ما كتبقاش هذه على هاد الصفة ديالها هذه. ومن طبيعة الحال خاصك كما قلت لك الا ما حميتيهاش من الشمس وما كنتيش كدير ال bâche، غادي السيمانة الاولى مشات، غادي تضربها الشمس. حق السلعة ديال الشناوه كتضرب فيها الشمس كتكشف بالزربه، كتكشف ما يبقاش هذاك اللون ديالها كيف كتشوف. هنا كتبان زوينة ما شاء الله، بطبيعة الحال هنا شاده الظل ديالها وشاده بلايصتها، ما كتحرك ما والو. دابا مثلا هذه راه هنايا فين كاينه، هنا فين كتظل وهنا فين كتبات، ماشي بحال السوق، تهزها اليوم تشارجيها، هز حط شارجي، هذاك الشيء هو اللي تيكرف السلعة. هانتوما بيجامات ديال الدراري الصغار والبنيتات الصغار ما شاء الله، كلشي زوين وكلشي يا سلام. ونسيت ما ذكرتش لكم الاثمنه. الاثمنه خوتي هذه مثلا هذه ديال البيجامه ديال البنيتات الصغار هي وديال الاولاد كيديروا 5 اورو، 5 اورو 50، 4 اورو 50، هذا هو الثمن ديالهم جملة. وحتى هذوك ديال البنات، بالنسبة للبنات اللي كيتفرجوا في هذه القناة هذه، المهم حتى دوك البيجامات الا كتشوفوا فيهم تماك ديال الدار، كتلبسوا في الدار، زوينين وباردين، يا سلام، صيفيين. حتى هما راه الثمن ديالهم 3 اورو 50، 4 اورو، ما رخاص، ماشي غاليين بزاف. 3 اورو، ما غيكونوش واصلين 4 اورو، غير 3 اورو 50، 3 اورو بحال هكاك. هما ثاني لتحت في الالوان كيف كتشوفوا. ما عرفتش التصوير واش كان قاد لكم التصوير الخوت ولا لا، قولوا لي في التعليق واش عندي مع التصوير ولا zéro. ها انتم شوفوا الخوت، حتى نصور بال GoPro ناقصه شوية في التصوير صراحه. المهم السلعة راه موجودة دائما، السلعة ما شاء الله موجوده. بيجامه هي محطوطة في الارض، هذا stock كما تنقولوا، يعني داكشي اللي بغيتي راه كاين هنايا. المهم حنا دابا وريتكم الخوت داكشي تاع الملابس، ودابا غادي نوريكم ال sujetadores مثلا. الا بغيتي ال sujetadores ها هما هنايا. يا ربي نسيت، عفوا، راهم كاينين لهيه. هنا كاينين ال calzoncillo ديال الدراري الصغار والبراكه ديال البنيتات الصغار. راهم شفتوا ال calzoncillo الكريسنات ديال الوليدات الصغار وديال البنيتات الصغار، ها هما هادو كاملين ديال ال algodón وديال الليكرا ديال الاستيك. ها انتم الخوت شفتوا، انا تنوريكم حاجة بحاجه. اليوم انا صراحة جيت مقرر باش ندي هذا النوع هذا ديال ال calzoncillo، ولكن للاسف الخوت ما لقيتش عنده داكشي اللي بغيت. هادو زوينين، كيجيو دوك اللي تيجيو في الباكيه، كيجيو ثلاثة حبات في باكيه. الثمن ديال، سولت عليهم، قال لي الثمن ديالهم تيديروا 3 اورو 50، ولكن انا ما بغيتش هادو، بغيت دوك الاخرين اللي ماشي هنا. هادو تيسميهم sin pata، ولكن انا بغيت اللي هما con pata، فهمتي؟ هانتوما الا لاحظتوا شتي كي دايرين. انا ما بغيتش هادو، بغيت دوك اللي هاودين شوية لتحت، زوينين هادو صراحه. المهم على اي حال، هنا كما شفتوا الخوت، هنا ال sujetadores على الانواع والاشكال. هادو تيتسموا ال sujetadores ديال ال joven gente، ديال البنات اللي هما joven، يعني ماشي ديال العيالات الشارفات. انتم الا لاحظتوا شوف هادشي ديال هنا، هادو لا، هادو تيلبسهم كلشي. هادو مازال انا غادي نديكم بحال مثلا هاد ال sujetadores هادو ديال العيالات الكبار، فهمتي؟ هاد ال sujetadores هادو ديال العيالات الكبار تيجيو عاديين، غير توب، ما فيهم لا aro لا والو. كيسميوهم ال aro. ال aro هو داك السلك اللي تيكون جاي من هنايا وديك البونجا تتكون هنايا، هادو تيتسموا sujetadores con aro. اما هادو sin aro، ناض بحال شي شرويطه، بحال شي كمامه هكا، شي توب. ومن طبيعة الحال كيجي فيهم الالوان والاشكال والاثمنه هي كتختلف، ولكن هادو كلهم رخاص صراحه. هادو اللي في هاد الصنادق هادو ديال العيالات الكبار كلهم رخاص، كيديروا اورو 80، ديك اورو 50، اورو 90، 2 اورو. هادو ما غاليينش بزاف صراحه. المهم انا ما بغيتش نطول لكم الفيديو الخوت. المهم الا كانت شي حاجة ناقصه، شي حاجه، قولوا لي في التعاليق ان شاء الله باش نعاود نصححها لكم. وهادو تما هادو دابا ها انتم شوفوا معايا، هادو تيتسموا ال sujetadores con aro بالسبليونيه. تيجي فيهم هذيك البونجه منفوخه، فهمتي؟ وهو داك السلك اللي تيكون داير من التحت. راني شاد غير بايد وحده، ما بغيتش نوريكم. ها انتم كيكون واحد السلك هنايا وهاد البونجه هادي تسمى con aro، وكلهم فيهم الالوان والاشكال والاثمنه تمام. بطبيعة الحال هادو شوية صراحة غاليين. هادو بدا من 2 اورو، بدا من اورو 90 وطلع الفوق، اورو 90، داك 2 اورو 20، 2 اورو 50. تا هما ما سويهلينش، هما غاليين شويه. هانتوما الا شفتوا الخوت كيمشيو حتى لهيه صافي. المهم غير باش يعني كل حاجة نوريكم منها بلا ما نبقاو نفصلوا فيها بزاف، لحقاش راه داكشي اللي وريتكم الهي في البديه راه هو هادشي اللي كاين هنايا بحال بحال، غير كيختلفوا غير الاشكال كما قلت لكم والالوان وهذاك الشيء صافي. هنا sujetadores عاوتاني، هنا حمالات الصدر عاوتاني ديال العيالات، ولكن هنا بحال نقولوا طايات كبار. انتم شوفوا معايا الخوت، طايات كبار، شوف هذا الحجم الكبير. شوف النمرة شحال تجي النمرة ديالها، كاينه في ال ticket لداخل. لا لا، هيا هيا، شوفوا شحال، 140، النمرة 140. عرفتي شحال واحد المرة ديت بحال هادو والعيالات ملي تيجيو تيبغيو يشرو من عندي تيبقاو يضحكوا، تقول لها ناري mira mucho leche la vaca la، زعما بحال البقره، ال sujetadores ديال البقرة هادو. تيبقاو يضحكوا زعما. تشوفوا الطايه كبيره، هادو هنا كي كبار، فهمتي؟ شوف الطايه تيبانوا كبار، و الثمن ديالهم حتى هما بحال بحال، يعني 2 اورو، 2 اورو 50، 2 اورو 30، هذا هو الثمن ديالهم. الغاليين هما دوك اللي معلقين ليه. هذوك شي حاجة كما تنقولوا VIP، حقاش دائما ال VIP تيكون معزول في واحد البلاصة بوحدو ودايرين ليه بلاصة خاصه. اما هادشي اللي مشقلب هنايا بوحدو تيكون ثمن عادي. هذا ال pasillo، كيف كتشوفوا الخوت، راه ما شاء الله المحل كبير. تقريبا المحل غتكون فيه الخوت واحد نقدر نقول لكم واحد 1000 متر بحال هكاك، يعني تقدر تكون فيه واحد 1000 متر مربع، وراه كبير ما شاء الله. المايات هادو تيسميهم المايات، هانتوما كتشوفوا ديال العيالات وداك الشيء، يعني كلشي كاع السلعة اللي بغيتيها كاينه. نسيت ما وريتكمش البراغه الخوت، البراغه ها هي ما شاء الله زوينه، يا سلام. هاد ماركة تريس هي اللي كندي انا، الاغلبية كندي كيجيو فيها ثلاثة الباكيه، كيجيو فيها ثلاثة الحبات، والثمن ديالها كدير 90 اورو، 90 سنتيم، 80 سنتيم، حتى الاورو كاع بعض المرات. هنا كاين ديال هاد الصندوق هذا، هاد الصندوق هذا فيه البراغا ديال ال mujeres اللي هما talla grande، تيكونوا كبار غلاض، العيالات تيكونوا غلاض. وهنايا كاين يعني نفس الماركة اللي هي تريس، ماركة تريس هي كيف كتشوفوا الخوت، ماركة تريس ولكن ديال ال joven، البنات اللي هما ال talla ديالهم صغير شوية وباقيين صغار. وهنا ثاني هنا كاين هنا براغا surtido، يعني كاين الطانغا، كاين mucho، يعني كلشي مخلط، الدعوة مخلطه هنايا، فهمتي كيفاش؟ هنا ثاني كذلك، هانتوما الخوت كيف. المهم انا تنوريكم الخوت باش الى شي واحد كيفكر باش يعمر يدير شي مشروع ديال التجارة في هادشي ديال الملابس الداخلية ولا في شي اي حاجة اخرى، حقاش هنا غرناطة راه معروفه، راه سبق لي وخليت لكم الخوت شحال مرة العنوان وكتسولوني وداك الشيء، حقاش شحال تيقول لي يا خويا ما كتخليش العنوان. راه كنخلي العنوان الخوت، راه غير انت ما كتشوفش، راه كنخلي العنوان، راه كنخليه في صندوق الوصف، كنخليه في التعاليق، كنقولوا هنا في الفيديو، راه خاصك تركز مع الفيديو. هذا الموقع هذا هنايا سميتو Polígono، عقل معايا مزيان، انا غادي نخليها مكتبه، Polígono Tecnológico Ojijares، اوخيخاريس غرناطة. راه ساهل باش تجي ليه، غير تجي هنا لغرناطه تسول على هذا العنوان هذا، السمية اللي عطيتك يصيفطوك ليها مريقل. هاد البلاصة الخوت خاصة بالتقاشر كلها ما شاء الله، شوفوا شحال ديال التقاشر، وكلهم دابا هاد الصيف كلهم تقاشر ديال الصيف، حقاش التقاشر ديال البرد كاع خباوهم صافي. كما قلت لكم هنا التقاشر غير ديال الصيف. ها انتم شوفوا هادو، شريت هذا الموديل هذا، شريت هذا النوع انا هذا، كيدير 2 اورو 50 جمله، 2 اورو 50. كاع التقاشر اللي شريت انا الثمن ديالهم كيدير 2 اورو 50 حتى ل 3 اورو، هذا هو الثمن ديالهم. كاينين تقاشر غاليين ولكن ما يخدموش ليا انا، لا ديتهم ما كيتباعوش. هذا هما التقاشر اللي كنت ديتهم واحد المرة وما بعتهمش الخوت ديال الكره، بعت منهم وحده لواحد المراة، اما الشيء الاخر فرغته على العائلة وداك الشيء ديال الكره، فيهم الكحل وفيهم الابيض. هاد القنته ديال كتشوفوا هنايا خاصة بال panqui، تيقولوا ليه ال panqui، هو داك النوع اللي تيكون تيتلبس مع الصباط. ها هو اللي لاحظتوا الخوت، راه تعرفوه انتم الشباب، راه تعرفوه، كي فيه ديال العيالات وفيه ديال الرجال، كيتلبس وما كتبانش، الا لبستيه مع السبرديله ما كتبانش بالله راك لابس شي تقاشر معاها ولا شي حاجه. panqui تيتسمى، تيقولوا ليه panqui. هادو ال sujetadores هما تما دايرينهم هنايا على هاد الالوان والاشكال. الى عقلتوا معايا الخوت الفيديوهات السابقه، هذوك الماريوات اللي كانوا الفوق كلهم كانوا عامرين بالماناط وبدوك هذوك تاع الغطا تاع البرد، ولكن دابا صافي ما بقاش داكشي، حيدوهم وداروا بلاصتهم هذوك. calcetines de niños، تقاشر ديال الوليدات الصغار، ها انتم كاين حتى ديال الاطفال الصغار اللي يلاه زايد. هادو الفوطات الخوت تما 3 اورو 50، 2 اورو 50، 4 اورو 50 حتى ل 5 اورو كاع. ها هما فين معلقين، الا لاحظتوا معايا، ها هما شتيهم. هذا ال calzoncillo الخوت، هذا هو ال calzoncillo اللي تقديت منه. انا ما تقديتش بزاف حقاش كما قلت لكم ما بقاوش ليا الفلوس، تقديت غير مع باكية بحال هذا النوع اللي تقديت انا، تقديت بحال هذا النوع هذا، الثمن ديالو كيدير اورو 20 سنتيم. المهم الخوت اللي في المزيوده حنا خويناه، نتمنى ان شاء الله نكون وريتكم كل شيء. وإلا بغيت تسولوني على شي معلومة الخوت بالنسبة للاصدقاء اللي تيفكروا في التجارة ولا في هذا، غير قولوا لي، وداك الشيء اللي في القدر المستطاع راه غادي نقولوا لكم الخوت في التعاليق او شي فيديو اخر ان شاء الله، علاش لا. وهادشي اللي كاين، والله يجازيكم الخوت. ما تنساوش هاد القناة هادي راه تعبانة شويه، راه نقص على التفاعل بزاف لحقاش ما بقيتش حطيت فيها حتى شي فيديو وبالتفاعل هبط بزاف. الله يحفظكم الخوت، الى ما حاولوا تشاركوا القناة باقصى حد ممكن، شاركوها مع القناة مع الاصدقاء ديالكم مع سميتو، ودائما الاعجاب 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 هو اللي كيطلع الفيديو. وشكرا لكم الخوت، كنقدر الدعم ديالكم وكنقدر المحبة ديالكم لهذا المخلوق هذا. والسلام عليكم ان شاء الله، ونشوفكم ان شاء الله شي فيديو اخر بحول الله.